اون ريسورس وكيطلع في الكريدي. اذا من بعد ما تعرفنا على هاد لي نوسيون دو باز د لا كونطابيليتي، غادي ندوزو نتعرفوا على لي دوكيومون كونطابل. اول حاجه مهمه في لي دوكيومون كونطابل هو لو غران ليفر. لو غران ليفر هو l'ensemble des comptes schématisés en T. يعني quand je dis schématisé en T كندير واحد لو شيما بحال هكا بحال تي، وكيكون شاك كونت كيكون عنده لو ديبي ديالو لو كريدي ديالو. كنديرو هنايا الدي على اليسار وهنايا السي على اليمين. اذا كلشي كاع لي كونت كيكون عندهم ديبي والكريدي، وكيمكن لينا نسجلو فيهم العمليات على حساب لاكتيفيتي ديال الشركه. يعني كل كونت كتموفمونتي في الحاجه ديال عند الحاجه، كما كنقولوا شريتي شي حاجه غادي ديبيتي ان كونت وغادي تكريديتي ان كونت. يعني كنبقاو دائما محترمين هذاك المبدا ديال لا بارتي دوبل اللي قلنا بلي راه il est très important، هو لا باز ديال لا كونطابيليتي. بعد ما تعرفنا على لو غون ليفر غنمشيو دابا باش نشوفوا لا بالانس. اشنا هي لا بالانس؟ لا بالانس هي واحد لو دوكيومون كونطابل اللي كيحتوي على المعلومات التاليه: نيميرو دو كونت، لانتيتولي دو كونت، توتال ديال لي موفمون ديبي و كريدي، و لي سولد. لي سولد كيكونوا سوا ديبيتور سوا كريديتور. العلاقه الاساسيه اللي كاينه هنايا اللي خصكم تعقلوا عليها مزيان الاصدقاء هي ان لونسومبل دي ديبي خاصو يكون كيساوي لونسومبل دي كريدي. ودائما هنايا كنبقاو في المبدا ديال لا بارتي دوبل، يعني chaque compte qu'on mouvmente كان موفمونتيو اون كونتر بارتي ديالو ان اوتر كونت. يعني ما يمكنش اننا نقيدو اون اوبيراسيون في ان سول كونت، كنقيدو في ان كونت وكنعاودو نقيدو في ان اوتر كونت من جهه الاخرى، سواء او ديبي او كريدي. من بعد غادي ندوزو اصدقاء لواحد لو دوكيومون كونطابل تا هو كي تري امبورطون، هو لو جورنال. لو جورنال il est simple، كتشوفوا كما كتشوفوا هنايا في لو شيما كيكون عباره عن واحد الجدول صغير كيحتوي حتى هو على الديبي والكريدي، وكيحتوي على بعض لي دات. هاد لي دات على سبيل المثال خديناهم غير باش نديروا واحد المثال صغير على ان كيفاش كيكون هاد لو جورنال على لا كومبوزيسيون ديالو كيفاش كيكون. اذا هنايا في لو جورنال كيمكن هاد لو جورنال شنو كيخولينا نديرو، كيخولينا نقيدوا لي زيكريتور كونطابل اللي كندير الشركه على حساب المعاملات ديالها وعلى حساب لاكتيفيتي ديالها. يعني مثلا هنايا غناخذ هنايا في لا دات دو 3 4 عندي في لا دات دو 3 4 عندي واحد لوبيراسيون ديال ناخذ نفس لوبيراسيون اللي خدينا قبيله ديال لاشا د موبيلي. غادي نديرو موبيلي، غادي نديرو موبيلي دو بيرو، شرينا ان موبيلي دو بيرو اترافير لو كونت بانك. اذا كنقيدو في الديبي ديال لو كونت موبيلي دو بيرو 1000 درهم باش شريناه، وفي الكريدي ديالو 1000 درهم. يعني هنايا كنكونوا احترمنا المبدا ديال لا بارتي دوبل، و اون ميم طون قيدنا في لو جورنال ديالنا قيدنا هاد العمليه ديال لاشا د موبيلي دو بيرو. ولا لاحظتوا معايا الى جينا نديرو لي كونط اون تي، الى شيماتيزينا هاد العمليه سولون لي كونط اون تي، فغادي نلقاو لو كونط موبيلي دو بيرو
الى موفمونتي او ديبي يعني تزادت فيه 1000 درهم هنايا. و لو كونت بانك لو كونت بانك اونطي تا هو زادت فيه 1000 درهم في لو كريدي. اذا الى جينا نديرو واحد العلاقه ما بين لو جورنال و لو غران ليفر و لا بالانس، فاذا كنشوفوا هنايا كما كنشوفوا هنايا لو كونت بانك سكيماتيزينا اون تي، يعني تزادت فيه واحد 1000 درهم في هاد ليكريتور ديال لو 3 4. ونفس الشيء في لو كونت موبيلي دو بيرو، سي لو كونت موبيلي دو بيرو اللي تزادت فيه واحد 1000 درهم في لو ديبي ديالو اترافير هاد لوبيراسيون هادي ديال لو 3 4. يعني لو جورنال كيمكن ليه يبين لينا العمليه le compte avec son contrepartie. Par contre, le grand livre, il permet juste l'enregistrement ديال هذاك لا somme في هذاك لو كونت. يعني الا شدينا بزاف ديال العمليات وكانوا ديجا مونجسترين فيهم بزاف ديال لي مونطون، ما غاديش نعرفوا شنو هو لا كونتربارتي ديال شنو. باغ كونطخ في لو جورنال كيمكن لينا نعرفوا شنو هو لا كونتربارتي، كل اوبيراسيون لا كونتربارتي ديالها. من بعد ما شفنا لو جورنال، واحد الخاصيه مهمه ايضا في لو جورنال، فهي ان لو توتال ديال لو جورنال كيكون دائما كيساوي لو توتال ديال لا بالانس. هادي عقلوا عليها دائما ملي تبغيو تفيريفيو مثلا الجورنال ديالكم، خاصكم تلقاوه il est égal avec le total ديال لا بالانس. ندوزو الان لو بيلون. اشنا هو لو بيلون؟ لو بيلون هو واحد الجدول حتى هو كيكون فيه لاكتيف و لو باسيف، فيه جوج ديال لي فولي، يعني لاكتيف و لو باسيف، وكنحطو فيه لي روبريك اللي عندنا اولا لي كلاس اللي عندنا في لا كونطابيليتي. في لاكتيف كيكون عندنا لا كلاس 2 هي لاكتيف ايموبيليزي، ensuite لا كلاس 3 هي لاكتيف سيركولون، و لا كلاس 5 هي لا تريزوري اكتيف. وفي لو باسيف كيكون عندنا في لا كلاس 1 كنسميو كلاس 1 فينانسمون بيرمانون، و كلاس 4 باسيف سيركولون، و لا كلاس 5 تريزوري باسيف. إلا لاحظتوا معايا انايا تريزوري اكتيف و تريزوري باسيف فهي بجوجهم في لا كلاس 5. واذا على حساب واش عندنا ان سولد كريديتور، الا كان عندنا ان سولد كريديتور فكنسميوه باسيف وكنكلاسيوه في لو باسيف، ولا كان عندنا ان سولد ديبيتور ديال لا تريزوري في لاكتيف كنكلاسيوه في لاكتيف وكنسميوها تريزوري اكتيف. من بعد ما شفنا لو بيلون غادي نشوفوا واحد لو دوكيومون تا هو امبورطون اللي كيخلينا نشوفوا l'exploitation de l'entreprise. من خلاله كيمكننا نتعرفوا على لاكتيفيتي وعلى لو فوليوم ديال لاكتيفيتي د لونتربريز. يمكننا نشوفوا اترافير هاد لو سي بي سي، كيمكن لينا نشوفوا لو شيفر دافير ديال الشركه، كيمكن لينا نشوفوا لونسومبل لا سوم ديال لي شارج ديال هاد الشركه غير من خلال هاد الجدول هذا. اذا هاد الجدول ديال لي كونط دو برودوي دو شارج اللي كنسميوه لو سي بي سي، تا هو عباره عن واحد الجدول فيه دو كولون لي شارج و لي برودوي. نبداو بلي شارج اللي هما لا كلاس 6 في لو بلان كونطابل. كاين عندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون. يعني شنو هما لي شارج ديكسبلوطاسيون؟ هما لي شارج ديال التسيير العام. يعني شركه كتصاوب مثلا ساندويتشات، فلي شارج ديكسبلوطاسيون اللي عندها هي مطيشه والبصله والزيتون. ولي شارج فينانسيير، اشنا هما لي شارج فينانسيير؟ مثلا شركه واخده ان كريدي من لا بنك، لي زانتيغي اللي كتخلص فهم عباره عن دي شارج فينانسيير. ولي شارج نون كورونت
مثلا شيفور ديال الشركه دار واحد مخالفه وشدو البوليسي قيد ليه مخالفه، وهذيك 700 درهم ديال المخالفه كتسمى اون شارج نون كورونت لانها ما داخلاش في لاكتيفيتي برينسيبال ديال الشركه. سي اون شارج خلصات الشركه ولكن ما داخلاش في لاكتيفيتي برينسيبال. ندوزو الان لي برودوي عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني الشركه كتبيع ساندويتشات، هادوك الفلوس اللي كتجني من دوك الساندويتشات هما لي برودوي ديال ديكسبلوطاسيون. لي برودوي فينانسيي مثلا الشركه بلوكات اون سوم دارجون في لا بانك وجاوا دي زانتيري، هادوك كيتسموا دي برودوي فينانسيي. ولي برودوي نون كورون مثلا شركه عندها واحد ليتيج مع ان فورنيسور ولا مع ان كليون ومشاو للتريبونال لا قدر الله وربحوا القضيه وخرج لهم الشركه واحد دي دوماجمون ديال اون سوم دو المهم 10000 جو دي نيمبورط كوا ولا 1 مليون. هذيك كيتسمى ان برودوي نون كورون. اذا بعد ما تعرفنا على هاد لي برينسيپ دو باز و لي نوسيون دو باز اي لي دوكيومون كونطابل ديال في الدرس ديال اليوم ديال لا كونطابيليتي، كنتمنى لكم انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الدرس هذا القصير عن لا كونطابيليتي، وغادي نحاولوا ان شاء الله نوضحوا لكم في سلسلات قادمه المزيد من المعلومات حول المحاسبات.